يدونا ارضنا، ها هي تتشوفوا قد. وهجموا علينا هاد الناس هنا، دابا كيدوزوا لينا الحجر بالليل. الرسومات ديال البلاد هما بشريين. مرتين مكرفسين، راه كاين اللي ما كياكل ما كيشرب. ياخذنا ارض ديالنا، ماشي حشومه، راه ظلم هذا. اللي ساكنين فيها مده 80 سنه. راه غنموتوا في هذه الارض. موت فيها، يدفنوني فيها وما نخرجش منها. جاو هاد الناس تهجموا علينا وبيدونا ارضنا. نيض على هذا القند هنا، جا في الموقع، جا في ال chantier، جا في الشوكه. وين هذا منقذ، هذا كاين اللوبي هو اللي مجموع على هذا الشيء. الناس داو لنا الاراضي ديالنا. دعا بلا اعلام بلا والو، وقال لك ليه هز الحجر غادي نصيفطوه للحبس. ضل ما هاد الكفاره اللي خدام دابا بيرحلوا بنادم. الارض هذه حنا ما غاديش نتنازلوا عليها ولو بالدماء. ظلم هذا، عيب هذا الشيء، والله الا عيب هذا الشيء اللي يديروا هاد الناس. دفنوني فيها تما ويبنوا فوق مني وما غاديش نحيد منها. العمر ديالي انا دروك كدا 90 سنه وحنا في هذاك الملك. علنا بان الارض ديالنا هذه ودخلها واحد اخر من الكتاب يقلعها علينا، ما عندك الحق يقلعها علينا. 80 سنه هنا هذا الغرس اللي عندك. 80 سنه، ايه 80 سنه، غرس الوالد هو تصرفنا فيه وكل شيء ديال والدينا وجدودنا، ودابا هو مات، وهادو اللي خرجوا هذا البلان قال لك بيدخلوا ليها هي خاويه، وحنا كاينين فيها فوق من 80 عام. هذه هي البلاد اللي فيها الشيخ من 80 سنه، لا انا ولا والديا ولا جدودي خلاوني هنا، هما قال لك جايين ليها خاويه بيدوها، وما باش حق ما علمونا، داروا لي الكرت تما وكيعبروا، ما عرفتش اللي كيعبروا. الساعه جاو بالليل بالليل. بالليل هلا هذاك صحاب المحافظه جاو بالنهار، وهذوك اللي حطوا الحجر جاو بالليل. ما هضروش معايا، ما قالوا لي والو، حطوا الحجر وزادوا في حالاتهم، ما كاين اللي يهضر معايا، لا استدعاء لا هادي لا وتقول. انا عندي الرسومه ديال البات هذا وشاهدين هذا وامهم وشاهدين بان وانا واخد هاد البلاد عندي باهم، وراه ما بالشهود عدليه وكل شيء عندي، ماشي ما عندي شيء. كاين رسم شاهدين هما بباهم بين هو بايع على الوالد عندي، وهما شاهدين بها لينا حنا وبينا نازل فيها.